ما انا جعان. قوم يلا حضري لي الاكل عشان جعان. عاوز اقول لك حاجه قبل ما تروحي. انا اسف، ما كانش لازم ازعق لك كده واكلمك بالطريقه دي على الاقل قدام الاولاد. بس زي ما انا عملت ده قدام الاولاد انا بصالحك برضو قدامهم وبقول لك انا اسف اهو. العيال واقفه ورايا اهي، وبصي شايفه عيونهم مطلعه قلوب يعني فرحانين قوي ان ابوهم بيعتذر من امهم. حقك عليا بقى خلاص. بس انا عاوز اقول لك على حاجه على فكره، كبرياء الراجل يمنعه على فكره من الاعتذار، معروفه يعني. بس لما فكرت فيها لقيت ان الراجل اللي بجد هو اللي يعتذر من مراته لما يكون غلطان. ما فيهاش حاجه يعني. مش عارف الناس بتاخدها على صدرها ليه. هو اكون مفكره ان انا بصالحك علشان جعان؟ ابدا ابدا. انت عارفه مبدئي. بس الحقيني بقى عشان اموت من جوه. حقك عليا، انا اسف.